السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد خاص بدروس السنة الثانية بكالوريا ايكونوم. اذا غنهضروا اليوم على لانفلاسيون. اشنا هي لانفلاسيون؟ لانفلاسيون هي اون هوس دورابل دي بري دو لونسومبل دي بيان سيرفيس. هي فاش تيتزادوا كاع الاثمنه ديال كاع لي بيان، كاع لي برودوي اللي عندنا في السوق بطبيعه الحال، وديال كاع الخدمات، ما يسمى بالعربيه التضخم المالي. كاينين ثلاثه شروط خصهم يتحققوا. برومييرمون دورابل، يعني دائم، هادشي ماشي تيتزاد واحد المده ويوقف، يعني تيكون دائم. اوتونتروتوني ستادير تلقائي، تيجي من يعني هكا تيبداو تيتزادوا لي بري. دونك ماشي حنا اللي تنتحكموا في ديك الزياده، ماشي انت اللي تقول بغات دير زياده ولا هذا، فتلقائيا تتولي الزياده غاديه وتيكون في لو نيفو جينيرال ديال البري. يعني في تلقاو زياده في المستوى العام ديال جميع لي برودوي كيف ما كان النوع ديالهم. مزيان، دونك ثلاثه الشروط اللي عرفناهم، هذا تيخلينا باش نفهموا بانه لانفلاسيون ما تتكونش في واحد جوج ديال الحالات. فاش لي بري تيطلعوا واحد الوقيته وتيوقفوا، يعني تزادوا واحد الشهر وزقاو مثلا، ولا واحد شهرين، ماشي بالضروره تاخذوش بزاف، ما تركزوش على مده شهر. المهم لي بري طلعوا ومن بعد وقفوا، فهذا تيعني باننا تنهضروا على اون انفلاسيون. هذا من جهه. ثاني حاجه انه سيغتان بري اوغمونت، يعني دي برودوي تيطلعوا ودي برودوي ما طلعوش. اذا حتى هنا ما تنهضروش على لانفلاسيون، لان قلنا دورابل اوتونتروتوني وفي لو نيفو جينيرال ديال لي برودوي. اذا هنا ما تنهضروش على لانفلاسيون الا طلعوا الاثمنه وزقاو، او لا مثلا انا خصها تكون دورابل تتبقى ديك لانفلاسيون، ولا الا كانوا غير كيلكو برودوي هما اللي تزادوا. مزيان، كاينين دي تيرم فوازان ديال لانفلاسيون. اول واحد فيهم هو لا ديفلاسيون. شنو هي لا ديفلاسيون؟ هي العكس لانفلاسيون. الا قلنا لانفلاسيون هي ان الاثمنه ديما غاديين يطلعوا، فلا ديفلاسيون يعني ان الاثمنه غاديين وتيرخصوا وتينزلوا، يعني ما كاينش هاد يعني لانفلاسيون يعني الثمن غادي يطال. على ديفلاسيون هي العكس ديالها، اون فونكسيون لانفلاسيون فونكسيون كروسونت، ولكن لا ديفلاسيون فونكسيون اللي هي ديكروسونت. ممتاز. جا ثاني حاجه غادي نهضروا عليها هي لا ديزانفلاسيون. شنو هي لا ديزانفلاسيون؟ سي لو ralentissement durable de la hausse des prix. بمعنى كانت عندنا لانفلاسيون طلعت واحد العام مثلا ب 20%، الوغ لا ديزانفلاسيون يعني انه بقات لا ديزانفلاسيون. باش تفهموها هي حاله خاصه الانفلاسيون، ردوا معايا البال. لا ديفلاسيون هي العكس، يعني الاثمنه غاديين ينزلوا. لا ديزانفلاسيون ولا هي الاثمنه راه تيطلعوا، ولكن داك المستوى باش كانوا تيطلعوا غادي يهبط. مثلا طلعوا في واحد العام ب 20%، العام الاخر غيطلعوا ردوا معايا البال، ولكن غيطلعوا غير ب 18%. عام الاخر غيطلعوا غير ب 10%، العام الاخر غيطلعوا غير ب 5%. الوغ هما باقي تيطلعوا، ولكن راه داك النيفو داك لو طو باش يطلعوا غادي وتينزل. كاينه حاجه اخرى سميتها ستاغفلاسيون. هذه عندها علاقه بلا برودكسيون، يعني ان لا برودكسيون زاكيه واقفه. اذا الظروف اللحظيه مثلا بحال كيوقع دابا بصفه او باخرى، كاين واحد المشكل في لا برودكسيون بسبب كورونا باغ اكزومبل، دونك كاينه انستاغفلاسيون، لا برودكسيون في بعض المجالات واقفه. اذا تيعطينا السوق دو الشوماج اللي دوله دارت واحد تدخلات ودارت اون انترفونسيون باش تحل هذا المشكل الشوماج اللي هو كنقولوا كونجونكتوريل، يعني ماشي غيبقى هذا الشيء، يعني غيكون هذا في هذه اللحظات ديال هذا الفيروس اللي كاين مثلا. وهاد لا ستاغفلاسيون تعطينا واحد المشكل اللي هو ديال الشوماج، وبطبيعه الحال حتى هي تسبب لنا، هي من المسببات ديال لانفلاسيون. عاد كاين واحد لو تيب ديال لانفلاسيون سوجاسونت. هاد لانفلاسيون سوجاسونت هي واحد لانفلاسيون تنهضروا على اون انفلاسيون يعني كاينه، ولكن ما تاخذش بعين الاعتبار لي برودوي اللي هما فولاتيل، ديك اللي تيتغيروا الاثمنه ديالهم ما ثابتينش، او يعني بشكل او باخر، او اللي تيجيو داخلين من على برا. دونك هذا من جهه. وحاجه اخرى هي لي برودوي اللي هما فيكسي باغ ليطا. اذا هذه ما تتياش فيهم، تتركز فقط على لي برودوي اللي تتكون فيهم واحد ليفوليسيون ريغولير. اذا هذه تسمى لانفلاسيون سوجاسونت. مزيان، اذا حنا دابا فهمنا شنو هي لانفلاسيون، وفهمنا شنو هما لي تيرم فوازان ديال لانفلاسيون، وفهمنا امتى ما تتكونش عندنا اون انفلاسيون. مزيان، دابا غنمشيو لهاد المثال. اذا كيفاش حنا غادي نحسبوا؟ دونك بطبيعه الحال خصنا دي زانديس، وهنا غادي نهضروا على اول تيب ديال لي زانديس اللي هما لي زانديس سانتيتيك. وبطبيعه الحال هنا غادي نهضروا على ثلاثه ديال لي زانديس اللي هما كاين في الاول لاسبيرز،
كاين باج وكاين فيشر. مزيان، هاد لي زانديس تنخدمو بهم فاش يكونوا عندي دي غروندور اللي هما ايتيروجين العكس ديال اوموجين، يعني دي غروندور اللي هما مختلفين. مثلا هنا غادي نحاولوا نهضروا على لي 3 زارتيكل اللي هما عندهم علاقه بالكونسوماسيون ديال لا فيوند، وغادي نهضروا على الثمن ديال الكيلوغرام وشحال من كيلو تم الاستهلاك ديالو. مزيان، اذا لاسبيرز الشيء يدير لاسبيرز بكل بساطه كاين عندنا دو زانديس باش تردوا لهم البال. كاين لانديس ديال البري وكاين لانديس ديال الكونتيتي. فاحنا غنهضروا في الاول لانديس ديال البري ومن بعد غندوزو لانديس ديال الكونتيتي. فهاد لي 3 ايكونوميست كل واحد فيهم خدم بطريقه مختلفه. لاسبيرز قال لك ترجعوا لاني دو باز هي علاش تنقسموا. اش نقصد بهاد الكلمه ديال لاني دو باز هي علاش تنقسموا. مثلا لاسبيرز غادي شنو هي لاني دو باز؟ يعني عندنا 2017 هي اللي رمزنا ليها. دونك عندنا جوج ديال باش تفهموا بعدا الطابلو، عندنا جوج ديال لي كولون. كاين واحد لا كولون فيها لي بري، واحد لا كولون فيها لا كونتيتي كونسومي اون كيلوغرام. ناخذ حنايا واحد لا بارتي ولا مثلا واحد ان سيتويان في العام شحال استهلاك مثلا بهذا الشكل. الوغ هنا في بي زيرو دونك البري في 2017 لاني دو باز اللي غنعتبروها في هذه الحاله في هذا لو كا سي بون. وبالنسبه ساشون كو لاني دو باز في المغرب هي 2006، ولكن هنا نهضروا على ان لاني اللي غنحاولوا نخدموا عليها غتكون هي 2017 وغنقارنوها مع 2018. والبري في 2018 هو بي 1. دونك البري في 2017 في لاني دو باز غنرمزوا ليه بي زيرو، والبري في 2018 غنرمزوا ليه بي 1. كذلك لا كونتيتي اللي تم الاستهلاك ديالها في 2017 غنرمزوا لها بكيو زيرو، وبطبيعه الحال في 2018 غنرمزوا لها بكيو 1. فين ما كانوا جوج سنوات فالسنه الاساسيه القديمه غنرمزوا لها بزيرو، والسنه الجديده غنرمزوا لها مثلا بي 1. باش يقول لك هنا كيفاش غادي باش تفهموا مزيان هاد لا فورمول اللي فيها سيغما. تنقسموا على لاني دو باز، يعني تناخذ البري ديال لي بو في لاني دو باز اللي هو 50 وغنضربو في لا كونتيتي. تنعاود نزيد ليه البري ديال لي موطون اللي هو 52 غيتضرب في لا كونتيتي توجور في لاني دو باز. هادشي هو علاش غنقسم. ردوا معايا البال هنا تركز بزاف على اش غادي نقسم. اذا هنا الا جينا شفنا دونك تنهضر بالضبط على هذا الجزء هذا اللي هو تيهمنا بهذا الشكل. اذا هنا تنقصد هذه البلاصه. اذا تنقسموا ديما على اش؟ على البري في لاني دو باز فوا لا كونتيتي، البري ديال لي موطون في لاني دو باز فوا لا كونتيتي في لاني دو باز، والبري ديال البولي في لاني دو باز فوا لا كونتيتي في لاني دو باز. من بعد تندوزو اش واقع في السنه الثانيه. في السنه الثانيه تنبقاو هنايا ديريكتومون تناخدو البري ديال السنه الجديده بي 1 مضروب توجور في لا كونتيتي ديال العام الاساسي اللي هو لاني دو باز. اذا اش نلاحظوا لاسبيز اش يدير؟ تيخلي لاني دو باز ديما فيكسي، دونك ما تيحاولش اننا نخدموا عليها، دونك ما تتغيرش. دونك لاني دو باز تتبقى ديما فيكسي، دونك اللي هي في هذه الحاله لا كونتيتي دونك ديالها غتكون هي اش 100. ولكن اش اللي تيتغير هو البري ما بين العام الثاني وما بين العام الاول. الوغ البري في 2018 هذا البري في 2017. اذا اش اللي تبدل باش نفهموا هنايا؟ اذا هاد لا كونتيتي في لاني دو باز ما تبدلاتش في الانديس ديال البري، يعني كانت 100. دونك هنا مثلا باش نفهموا درنا 55 في 100 زائد 56 في 80، هادشي اللي بيكون دابا الفوق سي بون. دونك درنا 55 في 100 زائد 56 فاش في 80 زائد 15 فاش في 56، وغنقسموا على اش؟ على داكشي اللي كان في العام ديال 2017 اللي هو اش 50. دونك هنا دابا غادي نرجعوا لهاد البلاصه، غادي نقسموا على 50 في 100 زائد 52 في 80 زائد 13 في 65. داكشي اللي تيخرج بطبيعه الحال تيتضرب في 100 تعطيني الانديس ديال اسبيرز. كاين الانديس الاخر اللي هو عنده علاقه باش بلا كونتيتي سي بون. دونك بالنسبه للمعطى الثاني دونك اللي غيكون عنده علاقه باش بلا كونتيتي، الوغ لا كونتيتي حتى هي لا باز بحال دونك ما غيكونش عندي شي تغيير بمعنى بسيط. الوغ بالنسبه لنا في المساله الاساسيه دونك ما غيكونش عندي اي تغيير في هذا المعطى. يعني بكل بساطه فاحنا غادي ناخذوا بكل يعني بشكل بسيط غادي ناخذوا السنوات الاساسيه. دونك ديما غنقسموا بحال
غير هو هنا داز ستان انديس. دونك الاول انديس دو بري وهذا انديس دو كوا دو كونتيتي، بمعنى غنقسم على اش 50. دونك في الفوقاش بيكون عندي تتبدل دابا لا كونتيتي. اذا لا كونتيتي الاساسيه غتكون هي اش 110 مضروبه فاش في 50 زائد 90 مضروبه في 52 زائد 75 مضروبه في 13 مقسومه على اش على اش كان في الاساس لاني دو باز. دونك اللي هي اش 50 مضروبه في 100 زائد 52 مضروبه في 80 زائد 13 مضروبه في 65. دونك هكا خدم باش تيخلي ديما تيقسم على اش على لي زاني دو باز. ندوزو دابا الباش قال لك اسيدي العكس تيخلي فيكساسيون فاش في الفوق، يعني تيشد اش وقع في العام الجديد. يعني بحال هنا مثلا اش دونك هذا الاول ديما اش قلنا لانديس ديال البري والثاني لانديس ديال الكونتيتي. الوغ بالنسبه للباش تيفيكسي لا كونتيتي تاع العام الجديد. الوغ اش نقصدو بهنايا يعني الكونتيتي تاع العام الجديد باش الا بيحسب لانديس البري. دونك لانديس البري دونك شنو هو الفاريابل خص يكون البري. اذا الكونتيتي غتكون فيكس. اش يفيكسي هو تيفيكسي الكونتيتي تاع العام الجديد. يعني بحال هنا مثلا اش غادي ياخذ غياخذ 55 في 110 غيزيد لها 56 في 90 وغيزيد لها 15 في 75 وغيقسمها على اش. دونك تيشوف اش كان البري ديال العام الفايت. دونك اللي هو اش 50 في 100 52 في 80 و 13 في 65. المغرب تيعتمد على سبيرز. اشنا هو الفرق بين جوج العلاقات؟ دونك لاحظتوا معايا بانه راه بحال غير لا سبيرز تيفيكسي لا بغى يحسب لانديس البري لا كونتيتي ديال لاني الاساسيه 2017، ولكن باش تيخلي دونك لاحظتوا هنا ما كاين حتى شي تغيير، ولكن الاخر دونك باش تيخدم على لا كونتيتي ديال العام الجديد. بطبيعه الحال تيضرب في 100. بالنسبه للانديس ديال الكاليتي كونتيتي دونك تا هو تيمشي بنفس الطريقه. فيشر اش يدير؟ فيشر جا من بعدهم هو ياخذ لقى بان لاسبيرس يعطينا واحد النسبه وباش يعطينا واحد النسبه. يعني هاد النسب اللي تيطلعوا مثلا 114. الا طلعت 114 يعني راه كاينه اون انفلاسيون ب 14%. طلعت مثلا 90 راه كاينه اون ديفلاسيون ب 10%. يعني نزلوا لي بري ب 10%. دونك باش تفهموا هنا يعني لا موين هي 100. دونك داكشي اللي فوق 100 هو اللي تنعتبروه انفلاسيون، داكشي اللي اقل من 100 هو اللي تنعتبروه ديفلاسيون. في لوطو دانفلاسيون هادشي اللي بدنا نحسبوهم في هاد ليكا. ندوزو هنا، ولكن هنا ردوا معايا البال هذا هي مثال بسيط ولكن مثال نبغيو نخدمو. كاينه واحد لاني دو باز اللي كتكون فيكس. لاني دو باز اللي هي فيكس عندنا في المغرب هي اش؟ هي 2006. وفي نفس الوقت لاسبيرز هي الطريقه اللي تنعتمدوا عليها. دونك تيعتمدوش في المغرب على باش. فيشر هي طريقه اللي مورا ما تيحسب لاسبيرز مورا تيحسب باش تيدير لهم لا موين جيومتريك، ستادير تيحسب لا راسين دو داكشي اللي حسب لاسبيرز فوا داكشي اللي تحسب باش. فيشر ما تيتحطش في الوطني دونك بلا ما تبرزطوا معايا بزاف. اذا الا لاحظتوا معايا دونك هاد الطابلو تعطينا مثال ديال باغ ان سول ميناج واحد الشخص اشنو هو الاستهلاك ديالو بين 2017 و 2018. الوغ هذا اش يوقع في الدوله. الوغ الدوله الا بغات تحسب الاي بي سي مزيان كاين عندها اون اني دو باز كيف ما سبقنا وقلنا دونك اللي هي اش 2006. اذا ديما الا بغينا نشوفوا المقارنه ديال بغينا نحسبوا الاي بي سي ديال 2018 غترجعوا لاش لا باز ديال دونك تنشوفوا البري في 2018 ونقارنوه مع 2006. بحال المثال اللي شفنا قبيله ديال الميناج هضرنا على 17 مع 18. دونك الا بغيت الاي بي سي ديال المغرب في 2018 مثلا في لي برودوي اليمونتير ولا في لي برودوي نون اليمونتير مثلا فراه غادي يكون عنده علاقه مع ياش مع شحال تستهلك في 2006 مع 2018. لي شون جيوغرافيك دونك هاد ليتود تتكون هامه واحد 17 المدينه ولا ميثود دو طرافاي دونك تنخدمو كي قلنا بلا سبيرز فوالا. وبطبيعه الحال شحال من برودوي تناخدو 400 170 برودوي اللي فيهم تنوعهم بواحد 1067 فارييتي. مزيان هذا مثال. الوغ باش تفهموا هنا مثلا في 2017 كانوا لي برودوي اليمونتير دونك منين حسبنا بهذيك الطريقه اللي شفنا قبيله ودرنا لا سبيرز وفقناهم عطاتنا شحال 126.6 وفي 2018 عطاتنا 128.3. لا فارياسيون هي اش؟ هي 1.3%. كيفاش لقيناها؟ دونك باش تعودوا تيروني هاد لا ليكتور ديال هاد لو طابلو دونك لقيناها باننا خدينا 128.3 نقصنا منها 126.6 وقسمنا على 126.6. هذيك 41.5 ديال الكوفيسيون بيدجيتير تيعني بان المغاربه تيستهلكوا في لي برودوي اليمونتير. دونك الاستهلاك المغاربه دونك نسبه الاستهلاك المغاربه في لي برودوي اليمونتير ديالهم هي 41.5%. وبالنسبه لي برودوي نون اليمونتير دونك نسبه الاستهلاك ديالهم هي 58.5%.
في المية. اذا هادو دونك داك الكوفيسيون بيدجيتير يعني شحال تيستهلكوا المغاربه من لي برودوي اليمونتير وشحال تيستهلكوا من لي برودوي نو اليمونتير. مثلا كيف ما شفنا لي برودوي اليمونتير لي بواسون الكوليزي لي بواسون الكوليزي شحال تيستهلك. هذا عندنا مثلا لي زارتيكل دابيمون هادو كلهم دي برودوي ترونسبور كومونيكاسيون لي لوازير هذا هادو كلهم تيدخلوا في لي برودوي نو اليمونتير. مزيان. اذا دابا حنا ولينا نعرفوا نحسبوا الاي بي سي في عام. تعرفوا شنو هي لاني دو باز، تعرفوا شنو هو الكوفيسيون بيدجيتير، تعرفوا لي تيب، تعرفوا شنو هي الانفلاسيون، تعرفوا شنو هما لي تيرم فوانزا. مزيان. اذا دابا لانفلاسيون دونك هذا فقط تذكير بداكشي اللي حسبناه. الوغ شنو هي الانفلاسيون؟ تنحسبوها انطلاقا دونك الا رجعنا لو طابلو اللي فات، يعني كل إليمون مثلا بغيت نحسب لانفلاسيون هنايا دونك بغينا نشوفوهاش غادي ديرو غادي نشد 126.6 بغيت نحسب الاي بي سي غتضرب فاش في 41.5 نزيد لها مثلا 118 111.8 بتضرب في 150.5 وبطبيعة الحال تنقسم على 100. هذا من جهة. او لا كيف هنا دونك قلنا تنحسب على توتال ديال لي كوفيسيون بيدجيتير. الا بغيت نحسب فقط كل اليمون يمكننا ناخذوه بهذه الطريقه. اذا مثلا حسبنا ديك الانفلاسيون عطاتنا 128.1 فهذا تيعني ليا بانه هذه لا ليكتور فين اكثر في لا ليكتور بانه راه لو بري دي برودوي اون اوغمونتي دو 28.1%. يعني تتحسب الفرق بينه وبين 100 كسبقنا وقلنا تتحسب ديما لا ديفيرونس بيناتهم. عاد عندنا واحد الحاجه سميتها لو طو دانفلاسيون. هذا لو طو دانفلاسيون تيكون بين عام وعام. يعني انا حسبت الاي بي سي ديال 2018 قارنته مع 2006، حسبت الاي بي سي ديال 2017 قارنته مع 2006. الوغ شنو هو لو طو دانفلاسيون؟ لو طو دانفلاسيون هو لا فارياسيون اللي بين 2018 وبين 2017. يعني تتحسب لانفلاسيون في 2018 مع لانفلاسيون في 2017. مثلا هنا لا فارياسيون دونك لو طو دانفلاسيون ديال لي برودوي اليمونتير بين 2018 و 2017 هو 1.3%. اذا تنحسبوه بهذا الشكل كيف ما تشوفوا معايا في الطابلو اللي سبق. يعني هنايا بحال خدينا 128.3 قسمنا على 126.6 128.3 نقصنا منها 126.6 داكشي اللي خرج قسمنا على 126.3 عطانا 1.3. هذيك لا فارياسيون اللي تتسمى لو طو دانفلاسيون ما بين هاد لي دو. ممتاز. اذا اشنو هما لي تيب ديال لانفلاسيون اللي غنلقاو؟ انا ملي تنحسب هذاك لو طو دانفلاسيون تعطيني واحد لا فالور. الا كانت هذيك لا فالور قل من 2% تنهضر على اون ستابيليتي دي بري. دونك مع العموم قل من 2% يعني الثمنه راها باقي زاكي. تنهضر على انفلاسيون رامبونت الا وليت بين 3 4% حتى ل 5. الانفلاسيون اوفرت ملي تنفوت 5 تمشي ل 10 حتى كاع ل 20 تنهضر على اون انفلاسيون اوفرت. ملي تنفوت 20% راني تنهضر ديك الساعه على اون انفلاسيون اللي هي galopante ولا hyper inflation. عاد كاين عندنا لانفلاسيون امبورتي. هذيك لانفلاسيون امبورتي انفلاسيون ما جاتناش من الداخل، ما جاتناش من لا برودكسيون انترن، جاتنا من على برا بسبب الارتفاع ديال دوك لي بري دامبورطاسيون. يعني انه داك ملي يكون عندنا دوك التبادلات الخارجيه لي زيشونج اكستيريور تيغلى علينا الثمن. دونك حنا اوتوماتيكمون هذيك لانفلاسيون تتسمى اون انفلاسيون اللي هي امبورتي. ممتاز. اذا اش يسبب لانفلاسيون؟ الوغ خصني نعرف بان كاين جوج المسببات اللي هما كونجونكتورال وكاين مسببات اللي هما ستركتورال. شنو هما الكونجونكتورال؟ كاينين ثلاثه. كاين اللي مرتبطين بلا دوموند، باش ما ارتفعت لا دوموند باش ما تيطلع الثمن. اذا هنا اون انفلاسيون اللي هي دو لا دوموند. اذا هنا على حسب اللحظه. بعض المرات فاش يكون واحد الفتره دونك تيكون عندنا طلب بزاف على دي برودوي دونك اوتوماتيكمون تيطلعوا ليك. انفلاسيون تليكو فاش ما طلعت التكلفه. يعني الشركات ديما عندهم واحد لوبجيكتيف هما يحافظوا على لا مارج ديالهم باش يخدموا. الوغ لا مارج الربح خصهم يحافظوا عليها. الوغ الا التكلفه باش هما تينتجوا واحد المنتوج طلعت، يعني مثلا زادوا في لي صالير ديال الموظفين ديالهم، مثلا ان وقع مشكل في مثلا في لي ماتير بروميير غلاو او بزاف الاسباب او لا ترونسبور طلع. اذا لو كو تيطلع الوغ اوتوماتيكمون لي بري تيطلعوا. يمكن توقع انفلاسيون ولا كانت لا ماس مونيتير ام 3 بالضبط. ملي غندوزو للبوليتيك مونيتير كاين ام 3 هي تجمع كاع لا موني. الا طلعت لا موني فبطبيعه الحال غادي تكون اون انفلاسيون هنا اللي هي اون كوز دانفلاسيون اللي تتكون كونجونكتورال.
كاين مشكل اخر ديال الانفلاسيون هو ملي تيكون عندنا المونوبول ولا ليغوبول. ملي تيكون المونوبول يعني هو اللي شاد السوق تيدير اللي بغا دونك تيطلع الثمن، دونك ديما الشركات تيبغيو البروفيت دونك تيكون مسيطر على السوق. اولا ليغوبول سيرتو ليغوبول ماشي ديال اللي تيكونوا في لا سيتوياسيون ديال كاع فاش يكون اوليغوبول هو فاش يكون عندنا moins de freurs et plusieurs demandeurs بحال كي تنشوفوا عندنا في المغرب اتصالات المغرب انوي اورانج دونك السوسيتي ديال الكومونيكاسيون. الوغ اش يعطينا هادو تيتحكموا في الثمن دونك سي اون كوز دانفلاسيون. الشركه ديما اللي ديالها تربح دونك الا كان مونوبول يعني واحد راه تيدير ما بغا في الثمن كانوا قلال وهما اللي متحكمين في السوق دونك اوتوماتيكمون تيعطيونا هاد ليكا. كاينين لي كونفلي سوسيو لي غريف مثلا فاش يوقع اضراب وهذا دونك تتنقص لا برودكسيون اوتوماتيكمون تيولي العرض قل من الطلب دونك تيطلع الثمن. هاد عندنا لانديكساسيون هو انه الدوله تتحاول دير واحد لالينيومون ديال الثمن مع لي سالير دونك اوتوماتيكمون يعني الدوله فاش تزيد في السالير تزيد اوتوماتيكمون في لي بري باش ما يوقعش واحد المشكل في الديفيسيت ديالها. اذا باش نفهموا واحد سبيرال اللي ديما كاين فاش يطلعوا لي سالير يعني تيطلع لو كو اوتوماتيكمون وفاش يطلع لو كو تيطلع البري. الوغ اوتوماتيكمون ملي تيطلع البري يعني السالير طلعنا دوك الناس اللي خدامين لي سالير فاوتوماتيكمون الشركه داك التكلفه باش كانت يتقام عليها واحد المنتج لان زادت في لي سالير اوتوماتيكمون تيطلع التكلفه ديالها اذا تيخصها تزيد الربح. دونك اش تدير تطلع البري البري اش يوقع عاوتاني هذوك لي سالاري داكشي اللي كانوا تيشريو بداك السالير القديم ما باقيش يكفيهم دونك تيعاودوا دونك تيخصنا نطلعوا لهم هما لي سالير. واش يوقع تيولي لنا واحد السبيرال اللي ما تيتقاداش تيطلع الثمن دونك تيطلعوا لي سالير ديال الناس اللي خدامين تطلع التكلفه ديال الخدمه دونك اوتوماتيكمون تيطلع الثمن المنتوج تيغلى عاوتاني على دوك لي سالاري تيعاودوا يطلبوا اوغمونطاسيون تتبقى غادي في واحد السبيرال اللي ما عمرها ما تتقادا. داكشي علاش ديما راه تلاحظوا بان لي بري غاديين تيطلعوا. اذا شنو هما المشاكل ديال هاد الانفلاسيون؟ تيكون عندنا لو بوفوار داشا ديميني دونك فاش توقع الانفلاسيون واحد الانسان مثلا كتيشري 5 كيلو ديال الدقيق تيشري 5 كيلو السكر وهذا فاش توقع انفلاسيون ما باقيش يقدر يشريهم تيولي البوفوار داشا ديالو تيهبط وتيولي تيشري فقط واحد 4 كيلو ولا 3 كيلو دونك سيرتو الناس اللي عندهم لي سالير اللي هما فيكس دونك تيأثر لهم على الريفوني ديالهم. كذلك الانفلاسيون يمكن انها تنزل من قيمه العمله التضخم دونك المالي هنايا دونك تيعطينا اون ديبريسياسيون ديال لامون. تيولي عندنا مشكل في لا برودكسيون وتيدخل لنا لا سبيكولاسيون دوك المضاربين تيوليو تيديروا ما بغاو في السوق دونك تيولي الاحتكار تيوليو بزاف ديال المعطيات في هذا لو سونس. ثم لا بالونس كوميرسيال دونك ملي تيولي عندنا مشكل الانفلاسيون فالدوله تتمشي انها تولي تقلب على لامبورطاسيون دونك اوتوماتيكمون تيطلعوا لي زامبورطاسيون ديال الدوله وتينزلوا لي زيكسبورطاسيون ديال الدوله دونك تيكونوا هادو زيفي نيجاتيف دونك على 4 ديال المستويات. ولكن هذا ما تيعنيش بان الانفلاسيون ما عندها حتى شي حاجه كلشي فيها خايب عندها parfois donc les effets positifs donc il réduit le déficit public. مثلا واحد السيد تسلف واحد المليون وقعت اون انفلاسيون فالقيمه ديال ديك المليون في الوقت فاش تسلفها ما بقاتش هي القيمه ديالها دونك داكشي اللي كان ملي غيبي يرد دوك الفلوس فهو فريمون تيكون ربح. الى تسلف هو قبل من الانفلاسيون فداكشي كان يمكن يشري له مثلا ان تيران ب 4 مليون ارض مثلا فمن بعد هو تيمكن انه هذيك الارض اللي كانت تسوى 4 مليون فاش وقعت انفلاسيون تسوى 20 مليون دونك داكشي اللي بغا يرد هو ماشي هو اللي خدا في الاول. الفاسيليت لانفستيسمون اي لا كونسوماسيون دونك ملي توقع انفلاسيون اوتوماتيكمون لي طو تينزلوا في لي بونك الوغ اوتوماتيكمون تكبروا لي كريدي الوغ هذا تيعني بانه تيولي بلوس لانفستيسمون تتمشي وحتى لا كونسوماسيون تيزعموا الناس اكثر انهم يديروا اون كونسوماسيون يعني ملي تيطلعوا لانفستيسمون ستادير تطلع لا برودكسيون ستادير تطلع لا كونسوماسيون دونك اوتوماتيكمون هذا تيعني بان راه تكون واحد لا كروسونس ايكونوميك وبان تتولي الخدمه نسبيا اكثر. لو شيما سويفون تيعطينا كاع المعطيات اللي يمكننا نفهموهم على الانفلاسيون. اذا باش نلخصوا كل ما قلنا الوغ هاد لو شيما تيعطينا كاع لي دوني دونك الانفلاسيون هي اش لا هوس دو نيفو جينيرال ديال البري الوغ اش يكون عندها دونك تيكون عندها دي زيفي سور لا كومبيتيتيفيتي تأثر على تنافسية المغرب بالنسبة للخارج دونك دي زيفي دونك تأثر على لي برودوي étrangers دونك اللي غيدخلوا لعندنا وعلى تو لي بري مي دونك تو لي بري augmentent مي با دو لا ميم مانيير دونك هنا تيكون عندنا لي زيفي ديفيرونسي سور لي زونتربريز. مزيان عاد تيكون عندنا
لا بيس ديال البوفوار داشا، دونك تيأثر على لا موني دونك دون مانيير، تيخلينا نمشيو في لو كاد ديال لانفلاسيون غالوبونت، اولا تيكون عندنا لا فالور ديال لي ديت تتنقص، دونك الناس اللي دايرين كريديات لا فالور غيال ديال ديك ديت تمكن انها تنقص. وبطبيعة الحال لي غوفوني نو سون با انديكسي دو لا ميم فاصون مع لي بخي، يعني انه تيكونوا الناس اللي غادي يتاثروا بواحد النسبه كبيره وغادي ياثر على البنيه ديال لي غوفوني ديالهم. دونك جو فو روميرسي. دونك كان هذا كل ما تيهم لانفلاسيون، وباش نفهموها اكثر ضروري نخدموا دي زيكزارسيس. الوغ جو فو روميرسي اي à la prochaine ان شاء الله.